اهلا الغزالات، السلام عليكم. كدايرين؟ بخير؟ كيف ما وعدتكم جولة في اكبر سوق عندنا ديال القديم وديال اللي بغيتيها كتلقايها في هذا السوق. البنات هذا السوق هذا كيحط عندنا جوج مرات في العام، جوج مرات في العام البنات، كيحط يومين من الصباح حتى العشية. عرفتوا نقولوا كيحط من ما كيجمع حتى لهاديك 8 عاد كيبداو كيجمعوا. عرفتوا راه ما شاء الله اللي بغيتوها كاينه البنات، من الصباطه، من les marques، من لي القديم. عرفتوا كيعجبني لانه البنات كيجيبوا فيه القديم كتير. وكيف ما كتشوفوا بديت لكم اول حاجة بلي البورصات البنات، بورصات هذا السيد هذا جايب بورصات les marques زوينة وغاليه والاثمنه راه كتاوي معاه. وهذا البنات مع انا كيعرف زكريا كيدير لي اثمنه واعرة وغنشارك معكم حتى هو. خديت من عنده البنات بورصات وغنمشي ان شاء الله للدار وغنشاركهم معاكم. خديت ليا وخديت لزكريا. شوفوا les بورصات كدايرين البنات كيحمقوا الصراحة، وعنده باقيين نقيين يعني راه جدادين كيبانوا جدادين. عرفتوا فنين فنين. وكيف ما كتشوفوا الغزالات كاين كواس كاين اوبا، عرفتوا واعرين واعرين صراحة. عجبوني البورصات هاد المرة، جايب داكشي زوين وغزال. ايوا اختي نخليكم معايا. عندي البنات انا غندير لكم جولة غير مقتطفات، اما السوق اختي راه تضلي نهار كامل وما تحديش، راه كبير راه تعياي تعياي شو دي فاندي تعيي فنا. المهم كيف قلت لكم غندير لكم غير مقتطفات، خليكم معايا. دي براده شوفوا جاية زوينة في الكحل، خليكم معايا ما تمشيو فين باش نوريكم الهميزات اللي غناخذ من القديم وغنتقاسمهم معاكم بكل حب الغزالات ديالي. هاي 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 شوفي هادي شحال فنه، شوفي هادي شحال فنه يا اختي، فنه هادي. ايوا خليكم معايا الغزالات. شوفوا شوفوا يا اختي، عرفتوا الطاليان راه ما نقولش لكم راه مبغيتش نصور الناس، راه يتنابشوا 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 يا اختي. الطاليان كثر من المغاربة، انا ما كاينش بزاف كتصيبي الطاليان هنايا. شوفي يا اختي، شوفوا البورصات شحال زوينين. وهادو راه ما كاين البورصة اللي كديرها 1000 يورو، بورصات غاليين. ايوا هانتوما خليكم معايا الغزالات ما تمشيو فين. لا خالي والله الا خالي كنتي كدير spedizione. هانتوما نوريكم لكم، غندير لك جولة خالي، غنحط لك زربيتك في هانتوما زرابي عند خالي. هادي هادو خالي تنبغي نمشي للمغرب وغناخذ من عندك وحدي للمغرب ضروري. هادو عجبوني، هادو كاينين حتى دوك ال simple. نوريكم هادوك ال simple تا هما زوينين كاينين. المهم كاين زوينات، كاين هادو. تبارك الله. ويلا زكريا شحال زوينين، ثلاثة، وحدة كبيرة وحدة موسطة ووحدة صغيرة. شحال زوينين هادو بيضو الكحل. المهم هنا البنات كاين tutto 5 اورو، كاينين قويميجات les malles نتوما tutto 5 اورو دايرين ليهم. هنا هادو قويميجات طويل. شوف هاد القويميجه شحال زوينة، دايرين ليها 5 اورو. بنات جيت لكم هنا في بلاصة هادو اللي كناخذ من عنده، كنت خديت من عنده داكشي زوين camomilla دورينو زوينة. هنايا جميع Il prezzo di questa? Prego. Quale, cara? Questa qua. 10. Quello è limone. Poi c'è vaniglia, tutte le fragranze. No. È questo. Prendi melograno nero che è buonissimo. Non questo. بنات غنصور لكم هاد الكراسة عجبوني. هذا قال لي 120، الوسطاني 170، وهذاك اللي لهيه قال لي 70، اللي من لهي 70. عجبوني، انا عجبني الوسطاني بحال كديري في بيت النعاس، زوين واعرين. عجبني في ال gris، حتى اللوين ديالو زوين. المهم عنده داك الشيء فن، هذا كيعجبني. عنده داك الشيء القديم ولكن راه داير ثمن، ولكن فنين. بحال هاد الطبيله هادي خاصها جاجه، ولكن راه واعرة يا البنات. شوف شحال زوينه، عرفتوا راه ثقيلة وزوينه. المهم عنده بزاف الحاجات، عنده اكثرية les tables. عرفتوا شوفوا هادي. Che già sembrava finito. شوفوا هادي الطبيله. Sì, ho visto. Era incredibile. E poi ha detto devo ritornare dopo tot che vado a mettere il definitivo che gli sto. هذا شحال زوينة دي، بحال ديال حامل القران البنات. شوف بحال حامل القران واعر، شفتوه واعر بهاد الشبيكه هادي. Guarire, si devono عنده داكشي غزال غزالات. ودابا رجعت معاكم، جيت اختي نوريكم الهميزات اللي خديت اليوم. هاد السوق راه فيه يومين، وعرفتوا البنات عرفتوا شحال كيعمر، راه اكبر سوق ديال القديم، راه كيكونوا فيه الهميزات والطهر، يعني تنابشوا ما كيلقاو فيه. كتلقاي فيه هميزات اللي غالية، وانا غنتقاسم معكم الهميزات اللي خديت انايا. هميزات غالية واثمنه مناسبة وفيه سلعه نقية يعني زوينة. انا خديت البنات صابرين هذيك ما بقيتش كنتقدى ليها لانها كتقدى الراس هذيك اختي، راه صافي كبرات هذيك، عادت تختار الراس، الحاجة اللي جبتي ليها ما كتعجبهاش يعني ما. شنو نكون اللي كناخذ ليها من القديم بزاف هي حكيمة. انا غنتقاسم معكم خديت ليها حوايج اللي غدا تقول لي لا انا تاخذي بناتك من القديم. شوفي كل واحد وكيفاش. انا من قديم اختي مني جيت للطاليان عزيز عليا القديم، عزيز عليا بنياتي ناخذ لهم من القديم، خاصة بحال الحكيمة كتكرفس ليا الحوايج كناخذ ليها من القديم. وخاصة كتلقاي شي هميزات اللي خطيرين. انا نوريكم الهميزات اللي خديت. المهم اول حاجة غنشارك معكم البنات، خديت بعدا هاد المسندات هادو. شوفوا هاد المسندات فيهم، شوفوا شحال زوينين. هادي 1 euro ال pezzo، 1 euro ال pezzo البنات. شوفوا يا اختي، شوفوا هاد اللوين شحال زوين، في القهوي والابيض، فيه اللوين ديالو زوين فيه. المهم جوج مسندات صغار، وفيه هادي كبيرة طويلة، هادي طويلة ضعيفينه وطويلة، ضعيفينه وطويلة. شفتوا هادي خديتهم من الكوزينة. نوريكم هادشي 1 euro ال pezzo، يعني كتلقاي ميزات زوينين. هادشي اختي هادي خديتها، هادي واحد المسيند بحكم الوالد ديالي، واحد المسيند عزيزه عليه فهاد ال taille ديال هاد الجوا هادي، يمكن ديما بحكم الجوا كنديروا ليها كبير كتبقى مدير. هادي ملي لقيتها والله الا رطبه بحكم على الوجيه ديال با مسكين، مع وجهه اصلا حساس، كتعرف من الانسان من با شوية بشرته حساسة، خاصة هاد التواخر هذا عاد بشرته حساسة. وخديت خديت لي هاد المسيند هادي اللي غندوز غنصبنو وغنديرها ليه، يجي لقاني دايرها ليه. شفتوا شحال زوينة، وحتى اللوين ديالها زوين شفتوا. المهم هاد المسندات هادو خديت ليهم حتى جوجات كبارات. هانتوما شوفوا جوجات كبارات، هادو مساند عاديين ديريهم عاديين، هادو ديال بحكم الناموسيه ولا شي coffre اللي عندك بحكم بلا. المهم زوينين هادو تا هما 1 euro ال pezzo البنات، 1 euro ال pezzo. شوفوا هادو تا هما خديتهم في القهوي، هادو الكوزينة. المهم هاد اللوينات كنديرهم في الكوزينة باش يصبروا ليا الوسخ. وهادي اختي راه صبر ورد، عرفتوا ال qualité ديالها top des top، 1 euro ال pezzo الغزالات. وخديتهم من عند واحد المغربي، 1 euro ال pezzo. شفتوا هادو بقى جدادين، هادو جدادين، شي واحد كيصاوبني عليا التليفون الاخر. صابرينا شوفي ليا ماما تليفوني يا بنتي. و خديت هادو البنات، هادو 3 pezzi 2 euro، هانتوما كبارين هادو. جري تليفوني نوضي الحكيمة، جيت نعستها باش ترتاح. هانتوما هادو 3 pezzi 1 euro كبارين، راك شفتوا الحجم ديالهم كبارين. حتى هادو راه جدادين البنات، وديري لهم اثمنه بحال ال réclame. بلاتي بلاتي نشوفو شكون. المهم غندوز دابا. المهم شفتوا هادو شحال زوينين. ودابا غندوز معاكم حكيمة. انا حكيمة هي اللي صراحة دات لنا هاد السوق هذا البنات. خديت ليها هاد السريويل هذا، عرفتوا الثوب ديالو top des top، عرفتوا رطب وزوين وكيتير، عرفتوا داك الجيل اللي كيتيري. شو البنات، شوفوا هذا من les marques، هذا ديال غوتشي. شوف غوتشي made in Italy. هذا اختي شوف كتلقاي اختي ب 50 centesimi 1 euro ال pezzo. شوفوا السريويل كي داير، باقي على زويناتو، باقي جديد ديال الغزالات. شفتو شحال زوين وعجبني الثوب ديالو. هذا الصيف، هذا نلبسو ليها في الصيف بارد، هذا تلبسيه ليها مع داك، ما هي كطيح ليا بحال كتكون غادا تجري كطيح ليا، كيتردوا ليا الرجيلات، كنقول اللهم نلبسها سروال. ديت ليها هذا، شفتو هذا، ديت ليها هذاك السيوه هذا. المهم هذا السلعة باقا جديدة يا الغزالات. شوف فيها الكسيوه هذه شحال زوينة، هذه عرفتي معايا بيضة تجي كتحمق. هذه حتى هي كسيوه وصايه، هذه كسيوه بحال الشكيل ديال الصاير. ها نتوما البنات شوف، ها نتوما البنات فاش كيف بهذا العقيق هذا sportiva. شوفوا sportiva، دير ليها معاها ليضه ودير معاها واحد المالية تجيها كتحمق، ماليه في البيض. فيها بزاف الكسيوات الغزالات، فهمتي اختي. un euro ال pezzo اختي، قولي لي ماشي هاوته هادي. هادو عرفتو هادي شحال زوينة كتحمق يا اختي. شوفوا لي هادي sportiva حتى هي، شد اللويه الموف نيونه. شوف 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 كيف دايرة نيونه كتحمق. شوف شوفوا هذاك ديالها، خديت ليها الكسيوات بزاف. نزرب sinon غيجينا الفيديو طويل. شوفوا هادي جين، هادي المهم كلهم البنات هادو كلهم كتلقايهم يعني les marques زوينين و qualité وصبر نورد باش شفتوا البنات. ها انتي اختي شوفي هادي شحال زوينة، شوفي هادي باقا جديدة. شوف اختي كي جاوكم اختي. المهم كاين اللي ما تقول لك لا انا ما نشريش لولادي من هذه من القديم. انا دائما كنشارك معاكم، لازم كيكونوا صغار كناخذ ليهم اختي. شوفوا هذا شحال زوين حتى هو، شوفوا هذا السريويل حتى هو اختي. هانتي شوفي ليا السريويل كيف داير، عرفتوا هذا الثوب حتى هو، حتى هو زوين الثوب ديالو فن. المهم الجين رطب، هذا الجين رطب، les jeans المهم كلهم زوينين، كلهم من هذا فاغوتينو، Original Marines، المهم كلهم زوينين البنات. كيكو المهم كاع دوك كيكونوا غاليين، راه جداد كيكونوا غاليين. شوفوا هذا شحال زوين فاغوتينو هذا، شوفوا شحال زوين. شوفي اختي، شوفي ليا هادو كلهم، لا شوف هادو راه هادو تخرج بيهم، هادو تخرج بيهم يعني زوينين. شوف واحد عيط ليا وعيط لزكريا، شوفوا شحال زوينين. شفتوا البنات؟ وهاد السريويل هذا شوفوا كلهم زوينين. هادو لاله حكيمة غنصبنهم اليوم. هادو البنات ما تصبنيهم غير ب candeggina colorata وديري لهم هذا bicarbonate di sodio وتصبنيهم وتنشريهم. دابا الشمس كتقلي وتنشريهم وكاع ما تخافي. هادو الجنات غنشارك معكم القديم اللي خديت الجنات. المهم ها نتوما شوفوا لي هذا، هاد المالي هادي في البيض، هذا هانتوما اختي هو في البيض هكا. نحاول نزرب هذا مارك ديال زارا تما اختي، شوفوا شحال زوين. وهادي ديال تا هو زوين. وشوف نحاول نوريكم هانتي اختي، شوفوا هادي شحال زوينة، القميجه الجنات مع صويه مع سروال تجي هكا كتحمق بيرده، الخيط ديالها عرفتو رطيب وقطن نعم زوينات. خديت لها هاد الصبيبيط حتى هو من القديم، هانتوما هذا عجبها قالت لي باقي جديد. شوف هذا خديته ب5 اورو البنات، زوين. قالت لي ماما عجبني لبسو بحكم مع صويه ولا داك. شوف شحال زوين في الكحل. هذا حتى هو. المهم كلهم هانتوما الغزالات راه كلهم قلت لكم البنات qualité زوينة. كتجي علاش الطاليان تسيبيهم بقشو. هذا تا هو زوين، عجبني الجنات، هو زوين. شوفوا الشكل ديالو، انا مزوينات وما هي بيط ديال ما شاء الله. خديت لها الله يبارك في الازرق، الازرق عندها واحد. المهم الغزالات خديت ليه هادو جوج على حساب هادو، قلبت عليهم بالرق الناشف، هادو بحال البيرميدات، لان هادوك اللي كيكونوا بحال هكا كتعرفوا هي مع بيض بطا كطيب ليا ولا هادي. هادو زوينين يعني كي تلبسيهم ليها تحت الكسوة والبرد وهادي، واخا الصيف ما كنبغيش نلبسها غير كسيوه، وراكم عارفين اللي عند البنيات راه غتعرف علاش هضره. المهم هادو هما الحوايج ديال لاله جنات اللي خديت لها من القديم. غنوريكم زكريا تا هو شنو خديت ليه من القديم. شوف ليا خديت ليه من القديم اختي، يا اختي هاتو هادي والله ما تيقوا الثمن، اقسم بالله. تعرفتي شنو هاوتا هذيك اللي كيقول لي زكريا وانت كيفاش كطيحي على هاد التراع. شوفوا اختي، شوفي ليا اختي، شوفي ليا شوفي شحال دايرة البنات، وباقا جديدة. هادي 3 euro، 3 euro اختي، 3 euro هادي. شوفي ليا، شوفي ليا اختي Louis Vuitton، عرفتو يا البنات راه قلت لك هي كيفاش لايحه مع هذاك. المهم السلعة مخلطه، عرفتو فن فن فن. عجباتني هذه زكريا. ونوريكم تاني اشنو خديت ليا بورصة من القديم. خديت ليا هادي اختي، شوفي ليا خديت ليا هادي باقيين جدادين. خديت ليا هادي حتى هي انا مزويناتها marrone، انا راح تكمل ال marrone التواخر هذه. وخديت ليا واحد الشكاره للتسافيره اختي، للتسافيره. شوفي ليا، شوفي ليا اختي، خديت لهاد الشكاره هذه، باقا عرفتو باقا جديدة زوينة. هذه البنات فنه فنه فنه، عجباتني عجباتني. وهذه راكم عارفين الاثمنه، يعني بلا ما نقول لكم الاثمنه، راه الاثمنه ديالهم خيالية اللي ما نقدروش نشريوهم اختي. بالنسبة لي انايا ناخذ حاجة جديدة بورصة غالية، هادو باثمنه قديم، اثمنه مناسبة، غير تمسحيهم. وهادي وهادشي اللي خديت الغزالات اليوم من هاد ال fiera هادي. صراحة top البنات، واعرة واعرة، راه كيجيو ليها واخا بعادين، راه كيجيو واخا بعادين. شي اخوات اللي تلاقيت معاهم، شي متتبعات اللي بعادين وجاو وعرفوني وكيجيو يسلموا عليا، الله يحفظكم، الله يخطيكم عليا، والله يكبر بيكم كيف ما كتكبروا بيا اختي. واللي كتجي تسلم عليا يا متتبعات، عندي المتتبعات زينات بعدا ما شاء الله عندي اختي، الله يحفظكم. يلا اختي خليتكم على خير، وقولوا لي كي جاوكم الحوايج. واللي غيبيو يعلقوا السلبيين اختي، خليو عندكم التعاليق السلبية، اختكم راها عامرة خليو عندكم التعاليق السلبية، الله يرحم بكم الوالدين، خاصة هاد المومنتيات. يلا اختي خليتكم على خير، قبل عليكم والسلام عليكم.